لا شك أن الطبيعة جميلة والناس يحبونها كثيرا يأتي الناس من ملان وبلاد بعيدة ليروا أشجار والجبال والمياه من المعروف أن الإنسان يشعر بالراحة عندما ينظر إلى مناظر الجميلة يذهب السياح ليس فقط للتصوير بل ليستمتعوا بالطبيعة وليرتهوا من التعب الطبيعة لها دور كبير في السياحة لولا الطبيعة الجميلة ما كانت السياحة جذابة الجبل والبحر والغابة تجعل البلاد جميلة ومحبة عند الناس من المعروف أن الناس يحبون الأماكن النظيفة والطبيعة التي فيها هدوء وجمال إذا حفظنا الطبيعة واحترمناها تبقى السياحة جميلة ويستمتع بها الناس في كل وقت الطبيعة تعلمنا الصبر وتذكرنا بقدرة الله الكبيرة ومن أجمل الأماكن التي يمكن أن يزورها الإنسان في ماليزيا مكان اسمه كندسان في ولاية سابا مدينة كونداسام مشهورة بجبال الكينبل وبالهواء البارد والمناظر الجميلة في الصباح يرى الغيوم على رؤوس الجبال ويسمعون صوت الطيور والماء يذهب الناس إلى هناك ليرتاحوا وليستمتعوا بالجو الجميل والطبيعة الحياة في كونداسام أيضا مرائي فيها أبقار كثيرة وحدائق فيها ظهور ملونة إنه مكان جميل يفرح القلب ويريه النفس ويزيل التعب والحزن والحزن في الختام إن السياحة في الطبيعة ليس رحلة عادية بل هي فرصة لرؤية جمال خلق الله وتفكر فيه. السياحة في طبيعتي تعطينا راحة بعد التعب، وتساعدنا على نسيان الحموم والضغط. ومن خلالها نتعلم الصبر والشكر ونشعر بالسعادة والقرب من الله. إنها سياحة تريح الجسد وتنور القلب والعقل في نفس الوقت.